رجعت لينا عاوتاني محبوبات الجماهير. اي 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 الشتا كي دايرة والله شاه كلاشينكوف، كنقول لك كلاشينكوف، اللهم بارك. هاد aspirateur هادي فيها ثمن خطير. بغيت كلشي maximum ديال ال partage، اللي ما مابونيش يتابونا. تشو تشو تشو، كنقول لك الكويس كيفاش داير هذا. عرفتي كيفاش كيتحط في ال noir؟ هذا خطير، كاين الكبير، كاين الصغير، كاين المتوسط. جلاله غتاخذي العبار اللي بغيتي، بالزويقه اللي بغيتي وبالعدد اللي بغيتي. 12 pièce ب 59 درهم. والله ما غتلقاو هاد الطاس ولا هاد السوطاس بهاد الثمن هذا، واخا تدوروا عليه كازا كامله. اسمع اسمع اسمع، المفاجاه، اخطر solde غادي يكون في الكاس. كاع الناس اللي تيشوفوا هاد ال live هذا، هاد الثمن هذا بخصوص الناس اللي غاديين يجيو من ال live. غتجي ماشي ما جيتي من ال live غتاخذوا بثمن اخر. كاع الكيسان كاملين اللي كتشوفوا، ياك 12 كاس غتاخذوهم ب 55 درهم. تا شو الكاس كي داير، شوف تبارك الله الكويس كيفاش داير، design فرنسا. شوف تبارك الله، هذا راه فيه ال gris والذهبي ديالو. شوف الكويس كيفاش داير، اللهم بارك. غتاخذوا كاع الناس اللي غادي. شوف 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 معايا، شوف شاد راسها براس. بس بس بس، صافي، قطع، الله يدير الخير، قطع، الله يدير الخير. نمشيو. شوف شنو كنا غنساو. شو واحد الطبسيل قداش، ترى الشبري هذا normalement شحال كنتو كتاخذوا؟ كنتو كتاخذوا ب 180، 10 دراهم. غادي تاخذوا شحال دابا؟ 5 دراهم عند AM Cuisine. شو قداش، عرفتي دا كيفاش كيتحط؟ با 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 با، شوف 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 شو قداش، شو قداش، شو قداش، واعر واعر واعر. عرفتي شنو هي 5 دراهم؟ راه فابور هذا، راه ماشي الصغيور، راه ماشي الصغيور، راه الكبير. شو قداش، شو ال qualité ديال الطبيصيل كيفاش دايره. غادي تاخذوها 5 ديال الدراهم. شوف تبارك الله الكويس كيفاش داير، الريشة بالذهبي والصينيه ب le cercle بالذهبي، وعندنا البراد ديال فاس ديال الذهبي. هاد الصينية هادي راه ما يمكنش، راه بزاف ديال الناس قال لك اودي واش غادي تردوا لينا عاوتاني ال pack ديال الكويسات والبراد والصينيه غادي يكون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. les clients fidèles ديال AM Cuisine، مرحبا بكم من جديد. عرفنا راسنا غبرنا عليكم بزاف، ولكن ملي كنغبروا كنرجعوا بالهوته. شوف، كنجيبوا النقيبه النقيبه. رمضان مبارك سعيد علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. اليوم جبنا لكم واحد l'article خطير عندكم. هاد السيمانة هادي غادا تبلبل، كاينين اثمنه ما يمكنش. شوف الخيال الخيال الخيال. رجعت لينا عاوتاني محبوبات الجماهير. اي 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 الشتا كي دايرة والله شاه كلاشينكوف، كنقول لك كلاشينكوف، اللهم بارك. هاد aspirateur هادي فيها ثمن خطير. بغيت كلشي maximum ديال ال partage، اللي ما مابونيش يتابونا. كاينين عندنا ارتيكلات واعرين، ما جبناش لكم aspirateur وحده، كاينين جوج aspirateurs. هادي اخطر عنصر عندنا اليوم وباخطر ثمن، زائد متعددة الاستعمالات. غنوريكم les options ديال هادي، واعرة بزاف، خصوص الناس اللي عندهم الطوموبيلات. اليوم جبنا لكم ارتيكلات واعرين. باش ما نطولوش بزاف غادي ندخلوا معكم المفيد. انا العجاجه راه باقا خدامه. انا سيدي، الناس اللي كيعجبها تبخر في العواشر، الناس اللي كتموت على الروائح الطيبه، المبخره الملكية ب 400 ريال. كاين حامل ديال المصحف حتى هو ب 40 درهم. كاين solde واعر في المقراج، في البوياغ ديال الزجاج وديال l'inox. اسمع اسمع، هاد الثمن هذا نتحداك تجيب به هاد المقارج هادو. كاين المقراج ديال الزاج كيشعل بال LED من الداخل، la marque Fissler، شي حاجة top. هذا زاج، الزاج معروف ال qualité ديالو ولا الثمن ديالو. normalement كاين اللي كيبيعوا ب 150، كاين اللي هذا جوج يطرو. حنا غادي نديروا ليه 119 درهم. اسمع اسمع اسمع، 119 درهم. وكاين عندنا l'inox، l'inox اللي دار حاله هذا دار بالباله ودار حاله ورونه ديال بصح. الناس اللي كيبغيو مياه سخونة في هاد العواشر هادي في رمضان، دغيا دغيا طق طق، غادي نديرو ليه 79 درهم، يعني 1600 ريال. اسمع، كاين عندنا ال hachoir، ال hachoir فثمن لا يمكن. كاين ديال جوج كيسان، كاين ديال كاس واحد، يعني اللي بغيتي غتلقاها يا لاله. جوج كيسان فيها كاس ديال الزاج وكاس inox، 2000 ديال les watts، خمسة ديال المواس والطراب زائد spatule ديالها. هادشي كامل غادي نتاخدو 3 يترو، راه ماشي 2 يترو، 3 يترو، غادي نتاخدوها ب 179 درهم، 179 درهم. وكاينه جوج يترو ديالها حتى هي la même chose، فيها كاس inox، كاس زاج، خمسة ديال الماس، طراب و spatule، 1500 واط. الثمن ديالها شحال غنديروا لها؟ 159 درهم. كاينه عندنا ال5 يترو، هادشي كنقول لك كوكين كوكي كوكي. شوف البلباله، البلباله 5 يترو، 1200 واط، فيها اربعة ديال الماس، 3 niveaux، ال niveau الاول، ال niveau الثاني، ال niveau الثالث. غتاخذوها ب 149 درهم. اللهم بارك. بغيت ال maximum ديال ال partage، اللي ما مابونيش يتابونا باش يوصلوا الجديد. واجي تشوف معايا الجديد، اجي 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 اجي، اجي. انا على الجديد. غتاخذوا اربعة طويجنات من هادو. شوف بلاطو كيفاش داير، اللهم بارك، ب 1000 ريال. اربعة طويجنات ب 1000 ريال. القربة لامجي رجعت لكم عاوتاني من جديد، 49 درهم. هذه ال qualité المليحه. كاينه عندنا هاد العصاره ديال الليمون، هذه دويتشمان، هذه كتعصري فيها جوج ليمونات دقه واحده، زائد ان فيها الموس ديالها، يعني كتحطي الليمونه هنا، الرق كتقسمها لك على جوج. عرفتي شحال ديال les watts هذه؟ ترى 90 واط ماشي 40 واط. فيها جوج تلوينات. هذه واعرة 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 بزاف. normalement الثمن ديالها دايرة 270 درهم. شحال محطوطة في ال surface ديالها عند ام كوزين؟ غادي تاخذوها ب 100 239 درهم. عرفتي شنو هي 239؟ راه والله تا فابور. فيها جوج تلوينات وفيها العدد محدود، يعني بخصوص الناس اللي déjà داوها راه شكروها، بقى فيها العدد محدود. الناس اللي غادي يجيو في هاد ال3 ايام الاولين هما اللي غيستافدوا من هاد البرومو. هادي فيها هاد اللوين هذا وفيها حتى هاد الاحمر هذا. كاين عندنا هاد aspirateur هادي، هذا aspirateur تخدم بها في الطوموبيل، تخدم بها في الدار، واعره، والقبضه ديالها الومنيوم. جرب لي هادي، جرب لي هادي اخويا نشوفها كي دايرة. فيها ثلاثة ديال الروس، حتى هي فيها ديال ال coulisse زائد الراس ديال الزربيه وديال الارض، زائد الثالث ها هو الرويس الثالث ديال الفوتايات. هذا ما بين الفوتايات، واعر واعر واعر. فيها شي اربعة البياسات والعصا الومنيوم ماشي بلاستيك. شوف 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 معايا، شوف شاد راسها براس. بس بس بس، صافي، قطع، الله يدير الخير، قطع، الله يدير الخير. خطيرة جدا هذه. عوض راه normalement الثمن ديالها راه كيبيعوها ب 300 درهم. ها الفلتر ديالها adaptable، يعني تقدر انه يتغسل، شتي كيتغسل الفلتر ديالها بلاستيك. شوف عملية ديال الطوموبيل، الفوتايات، للدار، لاي لعيبه، وفيها موتور مجهد. هذه عوض 300 درهم، القبضة ديالها راه inox. عوض 300 درهم غادي تاخذوها ب 239 درهم. ترى والله حتى الرخا تيخلع، بالله الرخا تيخلع. عندنا القريعات المرخمين، قريعات ديال الماء، ديال العصير، اللبن، اي لعيبة بغيتي تحطيهم. غتاخذوا اربعة القريعات ب 1000 ريال. كاين هذا الشكل هذا حتى هو، شوف تبارك الله كي داير هذه الاناقة هذه، حتى هو اربعة القريعات ب 1000 ريال. كاين عندنا عاوتاني هاد الزويويقه هذه، اللهم بارك، هذا الحليب بخصوص الوليدات، الناس اللي كيبغيو الحليب ما كيبغيوش ديرينو في البواطه ديالهم، كديروا في هاد القريعه ديال الزاج وكتبقى محافظ عليه. اما الا جبتي الحليب ديال البلاد، المهم مي المهم مي شي الحليب ديال العروبية غديروه هنا، غتسد عليه بقريعه ديال الزاج. وعندك ربعات القريعات ب 1000 ريال. انا عاوتاني قريعات ديال الماء 4 ب 1000 ريال. شوف كاين ما يدار، كاين ما يتبلبل. اسمع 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 المفاجاه، اخطر solde غادي يكون في الكاس. كاع الناس اللي تيشوفوا هذا ال live هذا، هاد الثمن هذا بخصوص الناس اللي غاديين يجيو من ال live، غتجي ماشي ما جيتي من ال live غتاخذوا بثمن اخر. كاع الكيسان كاملين اللي كتشوفوا ياك، 12 كاس غتاخذوهم ب 55 درهم. تا شو الكاس كي داير، تا شو تبارك الله الكويس كيفاش داير، design فرنسا. تا شو تبارك الله، هذا راه فيه ال gris والذهبي ديالو. شو الكويس كيفاش داير، اللهم بارك. غتاخذوا كاع الناس اللي غاديين يجيو غي ابونيو غيتبارطاجيو وغاديين يجيو يستافدوا. 12 كاس، عرفتي كيفاش غتحطيه في العيد؟ اللهم بارك. و12 كاس ب 55 درهم. انا عاوتاني على الحلقات، شو كيدير، 12 كاس ب 55 درهم. هذا العرض هذا راه صالح للناس اللي غاديين يجيو من ال live. غتجي من ال live غتاخذوا بهذا الثمن هذا، ما جيتيش من ال live راك ما غتاخذوش بهذا الثمن هذا، غتاخذوا زيد. حتى شو هاد المعرق هذا، حتى شو الفخامه، والله حتى الفخامة بالله، 55 درهم. انا شاني، اللهم بارك، انا شاني انا شاني انا شاني 55 درهم. كاينين عندنا هادو، هذا الكبير ديال 70 درهم، وكاين عندنا هذا الرخامه هذا ديال القهوه، شوف تبارك الله كيفاش داير، داير 79 درهم. شوف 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 الطاس والسوطاس اش داير، شوف الطاس والسوطاس اش داير. غتسمع ثمن لا يمكن، ولكن قبل ما نضرب لك الطاس والسوطاس غادي تشوف معايا هاد الحطيطه هادي الهماويه. شوف تبارك الله الكويس كيفاش داير، الريشة بالذهبي. والصينيه ب le cercle بالذهبي، وعندنا البراد ديال فاس ديال الذهبي. هاد الصينية هادي راه ما يمكنش، راه بزاف ديال الناس قال لك اودي واش غادي تردوا لينا عاوتاني ال pack ديال الكويسات والبراد والصينيه. غادي يكون solde خطير في البراد وفي هاد الكويسات هادو، وبالخصوص في هاد الصينية. الكيسان شنو هي؟ كاع اللي غيجيو من ال live، كاع اللي غيجيو من ال live 55 درهم الكيسان. انا عاوتاني راه باقيين الزواقات ما سالاوش. شو هاد الزويوقه كيفاش دايره؟ 55 درهم. اللهم بارك. مي مي والله حتى المتاع. شوف ام كوزين بغات تبرعكم هاد العواشر هادي، هاد العواشر غادا تبلبل. كاين عندنا الطاس وال sous-tasse ديالو، طاس وال sous-tasse. شوف راه كاين قهوة وحليب وكاين وكاين وكاين، ولكن عند ام كوزين كتاخذ ال qualité. حتى شوف الطاس وال sous-tasse هذا normalement غتاخذوا 12 pièces ب 59 درهم. راه كاين الكبير، كاين ال moyen، كاين الصغير ديالو. شوف تبارك الله كيفاش داير. انا ثاني 59 درهم 12 pièces. عرفتي هادو كيفاش كيتحطوا؟ عندك الحباب نهار العيد والعيبات بغيت présenter القهوه، راه كيبان مالك. اللهم بارك. عندنا الناس اللي كيبغيو الابيض، هذا راه بديع، بخصوص الناس العشاق ديال الابيض. با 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 تشو الطاس وال sous-tasse كي داير. غتاخذ 12 pièces ب 59 درهم. وشوف كاين عندنا الطابع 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 الطابع. ها انت الطابع الاول، زيد انا شاني ها الطابع الثاني. تا والله تا ام كويسين مهليه فيكم بالله. ديك اليوم في ديال تسالوا ما كثر كنغبروا، ولكن ملي كنرجعوا لكم بالجديد. شوف تبارك الله الاناقة كي داير. هذا تا هو غادي تاخذوا 12 pièces بشحال؟ 59 درهم. تا شو كنقول لك الكويس كيفاش داير. هذا عرفتي كيفاش كيتحط في ال noir؟ هذا خطير. كاين الكبير، كاين الصغير، كاين المتوسط. جلاله غتاخذي العبار اللي بغيتي، بالزواويقه اللي بغيتي، وبالعدد اللي بغيتي. 12 pièces ب 59 درهم. والله ما غتلقاو هاد الطاس ولا هاد ال sous-tasse بهاد الثمن هذا، واخا تدوروا عليه كازا كامله. حتى شو كيدير، اللهم بارك. 12 pièces ب 59 درهم، qualité بديع، la première qualité. شوف la qualité كنقول لك. عندنا الفراقه كيف ما العادة 59 درهم، الكبيرة هذه ماشي الصغيره. كاين عندنا ال pack هذا غادي تاخذوا ست بيصلات صغار وواحد كبير ب 99 درهم. فيه هاد الزويوقه هادي وفيه هاد ال doré. شوف شوف شوف. وكاين عندنا هاد ال noir هذا بالذهبي. وقبل ما نمشيو شو شنو كنا غنساو؟ شو واحد الطبسيل قداش ترى الشبري هذا. normalement شحال كنتو كتاخذوا؟ كنتو كتاخذوا ب 180، 10 دراهم. غادي تاخذوا شحال دابا؟ 5 دراهم عند ام كويزين. شو قداش، عرفتي هذا كيفاش كيتحط؟ با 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 با. شوف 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 شو قداش، شو قداش، شو قداش. واعر واعر واعر. عرفتي شنو؟ 5 دراهم راه فابور. هذا راه ماشي الصغيور، راه ماشي الصغيور، راه الكبير. شو قداش، شو ال qualité ديال الطبيصيل كيفاش دايره. غادي تاخذوها 5 ديال الدراهم. اللهم بارك. محبوب الجماهير رجع لينا عاوتاني ورجع بقوه. غتاخذوا اربعة الباكيات ب 1000 ريال، اربعة الباكيات ب 1000 ريال، 16 كاس. هذه الزواقه اللي كاينه حاليا. عندنا ثلاثة ديال الكاسرونات الومنيوم تيتانيك شحال؟ 1400 ريال. الجبيبنات غتاخذوا خمسة جبابن ب 1000 ريال. انا عايز الجبيبنات كي دايرين، خمسة جبابن ب 1000 ريال، خمسة ب 1000 ريال. والمدمرة ما قلناش لكم الثمن ديالها قبيله، الكلاشينكوف هذه غنديروا لها ثمن خطير. Elite غنية عن التعريف. la capacité ديالها فيها 600 ديال les watts، كتهز في ال capacité ديالها ايترو. الخيط ديالها فيه 5 متر، يعني بخصوص الناس اللي عندهم la range بعيد ولا كذا، 5 متر. consommation faible، والو، zéro. زائد فلتر ديالها adaptable. زائد فيها اربعة ديال الريوس، فيها الراس الاول ديال الزرابي ديال الارض، الراس الثاني الكوليس ديال الالومنيوم، الناس اللي عندهم الشراجم ديال الالومنيوم كتبقى داخل الغبرة تما، والراس الثالث ديال الفوتايات. زائد الجعبه اللي هي très très important، وهي هاد الجعبه هادي راه ماشي بلاستيك، الومنيوم. عرفتي شنو هي جعبه الومنيوم؟ جيري طوندي ما كاينش الكرام ديال المشكل، ما قال عواجت ما حتى شي لعبه. هادشي كامل غتاخذوه هاد aspirateur هادي ب 349 درهم. شوف هاد السيمانة هادي غادا تبلبل، غترون غترون غترون. عندي واحد اللعيبة اللي مهمة ما خاصنيش ننساها، وهي المبيخرات ديال الضو. هادي شحال الثمن ديالها؟ Normalement كانت دايرة 90 درهم، غادي تاخذوها 69 درهم، والصغيرة غتاخذوها ب 49 درهم. اللهم بارك الله. انا بعدا وليت كندوخ. شوف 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 هاد الموس هذا ما يمكنش. نزل الكوزينة هما اللي عارفينها، déjà داو من عندنا امضى موس. هذا راه ماشي ماضي، هذا راه كيقول لهم مضى، انت مضى وانا نمضى معاك. غتاخذوا الستة ديال المواس بشحال؟ 260. ناري ناري ناري، واش عرفتي شنو هي الستة ديال المواس ب 260؟ هذا راه اي لعيبة كيقول لك انا معاك. اللهم بارك. القريعات، اربعة القراعي ب 1000 ريال. اي واحد بغى اي article يدير les captures d'écran يصيفطوا لينا. كاينه خدمة توصيل داخل كازا وخارج كازا، ابتداء من توقيت العمل كيكون تقريبا من الصباح. بخصوص الناس اللي تيسولونا على localisation ديالكم في الحي المحمدي، فين كاينين نتوما في الحي المحمدي؟ حنا كاينين في قصاريه ديال الحي المحمدي. شوف معايا مزيان، المدخل 8، تسولوا على المدخل 8، automatiquement فين كاين المدخل 8؟ AM Cuisine، يعني ما عندك فين تلف. AM Cuisine كاين المدخل 8. من هذا ال côté هذا هنايا كاينه قصاريات الحي المحمدي، كاينين موالين الببوش، تطلع مع الطلعة طط طط كتشوف المدخل 8، المدخل 8 حدا AM Cuisine، ما عندك من تلف. الجهة الاخرى، في ال côté الاخر، كاينين طاكسيات ديال حي فلاح، حي لاله مريم، البرنوصي، سيدي مومن من الجهة الاخرى، يعني با AM Cuisine. مرحبا بكم.